إذا كنت من محبي المغامرات المثيرة والمطاردة الهائلة واللحظات المليئة بالأدرينالين، فأنت في المكان المناسب، واستعد لرحلة لا تنسى في عالم أفلام الأكشن على نتفليكس. I'm a killer, but I'm also a mother. رقم 5، كيل بوكسون. بوكسون تعيش حياة مزدوجة. في الجانب المهني هي قاتلة مأجورة ومشهورة، أما في الجانب الشخصي فهي أم عزباء تواجه صعوبات كبيرة، بينما لا تواجه أي مشكلة في قتل الأشخاص، إلا أن تربية ابنتها المراهقة هي قصة مختلفة تماما، حيث تحاول التوازن بين تحقيق التزاماتها المهنية ودورها كأم. 그때 제가 출장이 좀 있었어요. فبين المهام الخطيرة والمواجهات العنيفة تسعى بشدة لحماية ابنتها، ورغم المخاطر التي تواجهها في عملها كقاتلة لا يوجد شيء أكثر رعبا مثل التصدي للتحديات العاطفية لابنتها المراهقة المتمردة. Volk von Mördern. Blood and Gold. في نهاية الحرب العالمية الثانية يسعى هينريش، وهو جندي ألماني هارب، للعثور على ابنته. يتم اعتقاله من قبل مجموعة من القوات الخاصة الألمانية، ولكن تم إنقاذه في اللحظة الأخيرة بواسطة امرأة تدعى إليسا، وأخفته في مزرعتها. ويجب الآن على هينريش وإليسا التوازن بين البقاء على قيد الحياة والسعي للعثور على ابنة هينريش، فوجب عليهم اجتياز مناطق الحرب والصراعات لتقودهم هذه الرحلة إلى اكتشاف حقائق عميقة عن أنفسهم وطبيعة الإنسان وثمن الحرية. The Mother. جينيفر لوبيز تلعب دور الأم ودور قاتلة تجبر على التخلي عن ابنتها عند الولادة وتبقى غائبة عن حياتها بعد سنوات، وعندما تعرضت ابنتها للتهديد حاولت حمايتها والحفاظ على سلامتها. عندما قرأت ملخص الفيلم لأول مرة اعتقدت أنه سيكون له عنصرا كوميديا مثل ما رأينا في فيلم ريد نوتس وأفلام الحركة الكبيرة الأخرى، لكن الأمر ليس كذلك، فهو فيلم أكشن جاد مع بعض التسلسلات الرائعة والحركات والمشاهد المثيرة. وعلى الرغم أن الفيلم لم يحصل على أفضل التقييمات إلا أنه رائع جدا، وخاصة إن كنت من محبي أفلام الأكشن. Protecting her. Tyler, you were clinically dead 9 months ago. But you survived. Extraction 2. النجم الأسترالي كريس هامسورث الملقب بتايلر ريك في هذا الفيلم يلعب بالطبع دور البطولة. أحداثه تدور حول تايلر ريك، مرتزق مستأجر ومتمرس اعتاد العمل في الظل لتولي المهمات الصعبة التي لا يمكن إنجازها من قبل الآخرين، بحيث يتولى مهمة بالغة الخطورة في هذا الفيلم التي ستهدد حياته المهنية والعائلية. ومع تعمق تايلر ريك في التحقيق يكتشف أسرار جديدة. أنصحك أيضا بمشاهدة الجزء الأول الذي صدر عام 2020 وكان من أكثر الأفلام مشاهدة على شبكة نتفليكس. آكا.
الفيلم الفرنسي الأكثر مشاهدة على شبكة نتفليكس، تدور أحداثه حول آدم فرانكو، عميل متسلل يقوم بأعمال قذرة كلما كان ذلك ضروريا. مهمته الجديدة هي التسلل إلى منظمة إجرامية في فرنسا لإحباط هجوم إرهابي محتمل بالعاصمة باريس. يتم تكليف آدم فرانكو بالتخفي والتأقلم مع هوية مزيفة ضمن المنظمة الإجرامية، ويتعين عليه كسب ثقة أعضاء المافيا والتحرك بين صفوفها دون أن يثير الشبهات. تتصاعد التطورات والخطر عندما يكتشف آدم أن الهجوم المزعوم يمكن أن يكون أكبر وأكثر دموية مما كان يتوقع. وضعت هذا الفيلم في المرتبة الأولى لأنه رائع جدا ومن أفضل الأفلام الفرنسية أو الأوروبية التي شاهدتها في حياتي، لذا شاهده في أقرب وقت ولن تندم على ذلك. Une nouvelle vie, une nouvelle identité. هنا تنتهي القائمة، وأتمنى أن تكون قد استمتعت بالمحتوى، وإذا كان قد نال إعجابك لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل جديد. أقدر جدا دعمك وتفاعلك المستمر لي، لذا لا تتردد في مشاركة أفكارك واقتراح قائمة تود مشاهدتها في قسم التعليقات أسفل الفيديو. شكرا لك مرة أخرى، وأتطلع لقائك في الفيديو القادم إن شاء الله. إلى اللقاء.